ان شاء الله راح تكون هذه بطولة في مستوى عالمي. راح ندخل ان شاء الله في بطولة في Egypt، راح تكون اسم تاعها Egypt Open. راح ان شاء الله نبوكسو في 60 في 61 و même temps ان شاء الله راح نكون انا اول جزائري راح ندخل في هذه منظمة OFC راح تقام في مصر. شاركت في بطوله اسكا كانت بتونس، كنت حرزت المرتبة الاولى في amateur. كنت دخلت amateur، حرزت المرتبة الاولى والحمد لله خرجت. ومن بعد موراها ان شاء الله بوكسيت في professionnel، دخلت professionnel باش بوكسي على titre تاع championnat d'Afrique، mais خسرتها. كانت اول منازله ليا احتراف وخسرتها، وان شاء الله هذه راح تكون ثاني منازله ليا في الاحتراف. المعنويات تاعو راهم كيما يقول لك راهم bien، راهم bien préparés moralement، physiquement. Bon، عندنا juste un petit problème واسمو بالك تاع التدعيم ولا كيما la préparation، ça va، انا نقولوا الحمد لله la préparation، mais ناقصين بزاف. Bon، كيما les créneaux عندنا deux fois par semaine au niveau de la salle omnisports de بومرداس، عندنا juste une heure et demie pour une séance. Une heure et demie pour un athlète au niveau international ما تكفيش، ما تكفيش même pas pour l'échauffement. حي participer واسمو بدراهمو هو واسمو ب les propres moyens تاعو. Donc كيما عندنا problème تاع sponsoring، دخلنا شحال من خطره avec des واسمو avec des sociétés ولا des sponsors هكذا معروفين شوية au niveau national، mais à la fin de compte toujours تلقى بلي واسمو كاين toujours un problème، وعود كيما نقول لك، juste وعود.